قضى آله إمران النساء كل مائدة أنعام الغراء أنفال تعوبا يوسف الوحد إبراهيم الهجر ذو الإسراء الكهف مريم طه الأنبياء الهاج المؤمنون النور الفجر كان الشعراء النمر صاصعا عنكبوت الرود لقمان السجدة الأحصى تجبار فاتر ياسين الصاد تصوى الزمر المهمل فاسية الشوى ذو الدها الجاسية أفاز محمد فاسه الهدوء عن الطاعة الزالية الدو القمر الرحمن الرحيم الهدي المجادلة الهجر المتهية أصوات الجموع